عليكم، السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. شنو فيديو اليوم؟ راح نلعب لعبة ماينكرافت. ماينكرافت يا سلسلة easy craft. easy craft يا حلقة ثانية. راح شو نسوي اليوم؟ ندخل رحلة كهفية ونجمع iron. من نجمع iron راح نسوي لنا بيت ضخم ونطب رحلة كهفية ونسوي بعد نجمع بيها diamond، نسوي دروع ونسويها، يمكن نسويها حلقة 100 ونختم المرحلة. إذا ألقى مكان التنين هاي واختمها، وبس ألقاها أفتح فيديو أبشارة، وبس يطب التليفون ارجع لكم، او خليكم هيك تطول الفيديو. لا لا لا، ما اريد اطول الفيديو، خليكم ويا الفيديو. وش هذا؟ هلا طبينا، وخلينا نطب ونرجع لكم كمان. هلا انتظروا حبايبي، شوفوا ال lag ما يطب. ليش هذا ما يطب هيك الخبر؟ كفو، طب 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 طب، بس يطب ارجع لكم. حبايبي، قررت ما اطب رحلة كهفية. يشحن موبايلي، شوفوا ايش قد 42 وراح يقلب ساعة، وآسف اعذروني، راح شوية اخلي المقطع يوصل 5 دقايق واسده، وبكرة الجزء الثالث كهفية. اوعدكم، اوعدكم وعد. بس يطب ارجع لكم. بس رجعت لكم، الدنيا تمطر، تمطر لو تمطر ما أعرف، تمطر على ما تمطر. أو سويت هذا الدرج هيكي يضحك للبيت، وراح نسوي شوية شغلات نلعب خلف الكواليس. راح شوية أسوي شغلات أو خلف الكواليس ما أسوي جزء الخامس. يلا أسوي خلف الكواليس، أصدقكم الباقي كله وياكم. إذا هاي ضجت ألعب خلف الكواليس. okay، أصور لكم. ولكن ماكو شنو ماكو، متأكدة ما اكو diamond. شو تقولون؟ القى diamond اذا بالجزء الثالث اسوي لو بالجزء الرابع اسوي رحلة كهفية؟ قولوا لي، الجزء الرابع اسوي رحلة كهفية لو الجزء الثاني؟ لو الجزء هذا الجزء الثاني، تريدون الجزء الثالث اسوي رحلة كهفية لو الرابع؟ كيفكم بعد ظلت عليكم الموضوع؟ شاركوا معنا. امشي، خلينا نشوي لحم وارجع لكم. ما قصة الفيديو، اسفين الفيديو دا يقطع قدامكم. لأن والله ما أدري ليش هيك يقطع. هلا بشوي لحم دجاج. شوية راح أراويكم عن منطقتي. هاي راح كلها أشيلها، هاي الوساخة هاي جاي أكسر بيها كلها راح تنشال. راح أشوفكم ال inventory، بس والله ما لعبت خلف الكواليس. الجزء الخامس وراح أقوم ألعب خلف الكواليس. الجزء الخامس يمكن راح أبني عمارة. إذا تحبون اكتبوا لي هم بالتعليقات. اكو زر هيك شلون. سد صبعك، ايدك كلها، بس طلع صبعك النهائي الكبير اليمين، طلعت like. ضغطوا بس عليه، مكتوب like، يمكن بس تضغط زر وكمل الفيديو. والله حرام. خليني هلا احوش هذا كله، رسمه وياكم اللي جاي، وانهي المقطع. وصل المقطع 5 دقايق. إذا صار عندي مجال أحكي ثاني. لا ما. راح تلقون رابط قنوات صديقتي في الوصف، فدوة دعموها، قولولها من طرف يسر العراقية، لا تخسروا الدعم ممكن. راح يخرب المقطع من ورا ما بالشاشة. هاي كلها راح أعدلها و هنا وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم لا تنسوا ال like واشتراك، ومع السلامة، bye bye. قنوات صديقتي بالوصف، اللي يشترك بقناتها، اللي ما يشترك يقول من طرف يسر شو يسوي ما أعرف. باعوا باعوا، اللي يروح يشترك بقناته ويقولها من طرف يسر، راح شنو؟ راح أعطيه 7 مشتركين، 7 7. هاي نوعية، هاي لعيونكم، راح أكتبها بالشغل بالشغل. يلا أعرف. لحظة. والله ما أعرف. راح ننهي المقطع. نعم فيديو، إذا عجبكم لا تنسوا ال like واشتراك، ونشوفكم على خير، مع السلامة.